بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا مرة أخرى في قناة جراد أولي. اليوم نستعرض معكم قلم أبل بنسل، قلم رقمي من الجيل الثاني، اللون أبيض، السعر 539 ريال مع الضريبة طبعا. مصمم طبعا لأجهزة آيباد برو، آيباد إير، ويتميز بحافة مسطحة تصل مغناطيسية للشحن التلقائي والتوصيل. 166 ملي، الدايمتر اللي هو القطر 8.9، ووزنه 20.7 جرام. يتصل بالبلوتوث طبعا. يدعم يعني أو مدعوم من أجهزة آيباد برو الجيل الخامس والجيل الرابع والجيل الثالث والثاني، وآيباد إير، وآيباد ميني الجيل السادس. توافق الماركة مع أبل آيفون وآيباد فقط. اللون أبيض، نوع توصيل لاسلكي. نفتح القلم ونشوف. بسم الله ما شاء الله. هذه العلبة حقته طبعا، وزي ما ذكرت لكم هذا هو، في ميزان يلتصق للشحن، يعني من نفس في نفس الآيباد، في نفس الجهاز. نقول بسم الله. هذا هو ما شاء الله تبارك الله، خفيف جدا زي ما قلنا. هنا دائري منحني، وهنا حافة مسطحة عشان مغناطيسيا يشبك في طرف الآيباد ويشحن. ما شاء الله تبارك، تصميم أنيق سهل. يدعم الضغط طبعا، يدعم الضغط. هذا كتيب التعليمات. هذه قابلة للاستبدال، التب، أعتقد إذا تلفت وكذا ممكن تستبدلها. ويدعم الضغط زي ما انت شايفين لو تلاحظ. ما أدري إذا واضح ولا لا، في مجال للضغط. بس هذه كتيبة أو للتعليمات فقط، وهذا الغلاف ما في شيء ثاني. بس هذا القلم زي ما قلنا، الحافة هذه تحطها هنا على طول، وتلاحظ أن يبدأ يشحن. شوف بسم الله. ما شاء الله سلس جدا، يعني من أول لمسة. وهنا يتعرف على هذه طبعا من النوت نفسه، يتعرف على، يفترض يعني يتعرف على الكتابة ويحولها إلى نصوص. ما نبغى الكلام هذا. بسم الله ما شاء الله تبارك الله. سريع استجابة عالية ما شاء الله تبارك الله. وزي ما قلت يدعم الضغط، كل ما طولت يكون الخط أوضح زي ما شايفين كذا، بشويش كذا أوضح. يعني شبه واقعي. وتحط يدك برضه تضغط اليد ما تلمس على طول. شوف الآن عميق، إذا ضغطت يتعرف على الضغط وكذا سريع. شوف ما شاء الله. شوف استجابته سريعة، حلو ما شاء الله تبارك الله. بس هذه خصائص القلم، هذا استعراض سريع جدا يعني ما شاء الله تبارك الله. وهنا يشحن.
ويتعرف عليه طبعا ما شاء الله زي ما انتم شايفين. نشوف على الشحن 52 ابل بنسل، على طول الايباد تعرف عليه ويعطيك اي اشعارات تلقاها في شاشة الايباد نفسه. طيب نجي عند القلم. لو قلنا طبعا كيف تضبط الخصائص والاعدادات، تدخل من هنا من الاعدادات ابل بنسل، مرتبط هو طبعا بالبلوتوث على فكرة. تخش هنا بلوتوث، هو موجود هنا اعداد لك لازم تشغل بلوتوث لان في خصائص. خلاص اتصل ابل ويعلن في الشحن. بعدين ابل بنسل، هذه كل الادوات شايف، هذه خصائص القلم تستعرضها من نفس الجهاز. ابل بنسل هذا كمية الشحن، ضغط مرتين يبدل، عندك ضغط مرتين هنا في الجنب. ايش تبغى ايش يبغى يكون يعني، يبدل بين المستخدم حاليا والمستخدم مؤخرا، اظهار لوحة الالوان، متوقف. خلاص هذه واحدة من الاعدادات، يعني يقول لما تضغطها مرتين ايش بيحصل، ايش تختار يعني ايش تبغى خصائص. الرسم باستخدام ابل بنسل، الرسم باليد ما ينفع، لازم الكتابة باليد. وفي عندك شفت برضه قبل شوية للتعرف على، ايوه خلاص تست، تعرف على الخط، كتابة باليد في اي خانات او نماذج. في اعدادات كثير يعني زي ما تبغى، تدخل اعداد القلم من نفس جهاز الايباد. هذا اللي حبيت اوضحه. شكرا لكم جميعا.